سلام حبوباتي، كيف راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبصحه جيدة. انا الحمد لله. اليوم جبت لكم فيديو جديدة وان شاء الله تنال اعجابكم، اللي هي صورت لكم بعض التحضيرات تاع الخطبة تاع اختي. كما كنتوا تشوفوا لهنا راني نعمر في les boîtes. كنت خدمت هذه الحلوة، انا خدمت تشارك مسكر، جزيريات وهذيك sablé prestige. انا هادو les boîtes اللي كتشوفوا فيهم اللي مرسومين عريس وعروسه درناهم للنساء، وهادوك les boîtes كتشوفوهم simples درناهم للرجال. كما قلت لكم هادو هما les boîtes كما كنتوا تشوفوهم، les modèles اللي درتهم. وثاني كي درت المشكلة، درت mélange من شوية مشكلة وشوية جزيريات. انا هادو les boîtes كومونديتهم مع هادوما les papiers mouchoirs، وكومونديت تانيك تاع البقالات كما كتشوفوا لهنا. دوك تشوفوا التحضيرات. انا ما نكثرش الهضرة معكم بزاف، تبعوا الفيديو حتى الاخير وتشوفوا واش حضرنا كامل، وتانيك واش لبست واش جابوا لها. وهنايا كانوا رايحين للحفافه كما كنتوا تشوفوا صورتهم. كما كنتوا تشوفوا. جاب لها هذه les boîtes، هذه les باطا كيما كنتو تشوفوا فيها معمره كامل les cosmétiques و paquet تاع النوار، نسيت ما صورتهولكمش. وحنا رجعنا لهم قماش اللي جاو كامل، ورجعنا لهم زوج سنيوات تاع الحلوى. Normalement هذا ما كان. دوكا حبيباتي الى هنا راح يخلص الفيديو، ما بقى لي غير نخليكم نقول لكم مع السلامة في فيديو اخر ان شاء الله. واذا حبيتوا كش وصفات ولا كش les vidéos كيما هادو، ما عليكم غير تكتبوا لي في les commentaires، وانا اكيد راح نلبي طلباتكم. نقول لكم نحبكم بزاف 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 يا احلى متتبعات. مع السلامه.